هذا الواتر بصوت اسمع، صوت عالي مو طبيعي. بس انا بفهم شنو السالفة هاي. شفت متآكل هذا من هنا، شوف متين والنار رفيع. هذا يتبدل لازم يشتغل. راح نجرب. عندي واحد قديم هذا ما بيه شي. راح نجربه ونشوف. ليش؟ شوف ناسي هاي الروش المطاطية. ايه راح الصوت. طبيعي جدا. احسن ما تذبه هذا صرفك استفاد. هذا الشف طبعا معدن مال ستانلس ستيل، ما ينجذب نحو المغناطيس. ستانلس ستيل حتى لا يتآكل بالماء. حديد ينجذب. تحياتي.